جديده وانا عاودت وليت لكم اليوم بالموقع اللي المفروض دائما نهضر لكم عليه واللي هو موقع شيئين وش لحقني في الاونه الاخيره. دونك قبل ما نبداو ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس ولايك باش تدعموني. الوغ لو كارطون قدامي يخرج منه اوف لا حبيت نقول لكم باللي كاين ان كود برومو وين حيسمح لكم باش كي ديروا لي زاشات تاعكم يعني المشتريات ديالكم تستعملوا هذا الكود وين حيكون عندكم تخفيض، يعني تكونوا في الجزائر ولا في مختلف الدول وين راكم، يعني كنتوا اوروبا ولا في افريقيا ولا في اسيا وين كنتوا. نخلي لكم كل شيء تحت في صندوق الوصف. هذاك الكود ديالي حيسمح لكم بالتخفيضات. دونك فوالا وتانيك اشاك فوا تقولوا لي ونقول لكم ونحط لكم في صندوق الوصف كيفاش تشرو من هذا الموقع. اذا عندك البطاقه يعني لا كارت دو كريديت تشري بها ديريكتومون. اذا ما عندكش لا كارت كاينين دي جون حطوا لتحت في صندوق الوصف، كاينين بنات عندهم لا كارت، عندهم دي باج دو فونت هما يشرو في بلاصتكم وشنو يدوا الفايده ديالهم معاكم. يعني تلقاي لاختيك ب 15 دولار ما راكيش حتشريه ب 15 دولار، راكي حتشريه بواحد 18 20، يعني تدي الفايده تاعها. هذه اللي عندها لاباج في بلاستيك هي عندها لا كارت هي اللي ديرها في بلاستيك. اذا ما عندكش لا كارت روحي لا بنك قولي لهم راني حابه ندير اون كارت دو كريدي يعطوك باش تعمر يعني ان دوسي اللي تجيبيه باش تعمريه وديري لا كارت ديالك وديري المشتريات تاعك عادي. فوالا ان شاء الله تكونوا فهمتوا ولحقت لكم المعلومه. سينو نبداو بلي زارتيكل اللي لحقوني. نبداو بالارتيكل الاولاني كنت لبستو بصح نعاود نوريه لكم. هاد الكاسكات بيغي هاديه اللي راهي تري على مود بزاف عجبتني. كنت لبستها وقلت لي فاكتور ياك انا معليش واش خصو الفاكتور دونك بزاف شابه ري تري طوندونس بهاد لي ديتاي. كان بوطون هنايا وتانيك هنا قفله وهاد لي ديتاي هنايا بالدوري وراهم بزاف على مود. هذا كوتي اكسسوار هذا واش دير ومن بعد هاد دي ساك البنات وهاد دي ساك اللي نحبهم وما نرميهمش دائما نعاود نستعملهم. عاود كومونديت واحد لوغين كنت ديتو عندي صافي بيان لونطون كمان. كنت ديتو في الال هاد الخطره عاود ديتو في الام يجي كاع نوار. هدايا دوك نكمل نروح نغسلو وغدوه نلبسو بزاف عجبني. دونك من تحت جاي سليم هكا. انايا لي زارتيكل اللي لحقوني دائما عاود نغسلهم البنات. فوالا هدايا كنت وريتو لكم ديجا قلت لكم لا دانيير فوا كنت ديتو في الال. هاد الخطره ديتو في الام شينت اللي تلبس ام وي ومن بعد لارتيكل 3 هاد لا شوميز تانيك بون هذه نوري لكم لبستها وغسلتها وعاودت طويتها برك نوريها لكم اللي كانت عجبتكم بزاف. كنت دايره بها بوست. هذه كنت كومونديتها من عند شي تانيك وسون تري على مود. هاد النوع تاع القماش وهاد الموديل بزاف راهو على مود. يجي هنا شويه عريض ومن بعد هنا كاين هاد الديتاي ولا هنايا يجي بهاد العقده اللي هنا تربطيه وديري هكا ان. قلت لكم راني حطيت لكم بوست في انستغرام. دونك اللي ما شافش انستغرام تاعي تروح تشوفوا البوست تشوفوها بزاف شابه. باغ كونطخ هاد لا فيست عجبتني بزاف. بعدا هاد لا كولور هاد الكانال بزاف نحب هاد لا كولور وجايه حنينه هكا. الوغ هذه تاع هاد الوقت جايه اون فيست سبور فيها هاد لي ديتاي فيها 3 بوند هنايا مارون بلون و بلو بني ابيض وازرق طوندونس اون بليس حنين بزاف. دونك راني حابه نلبسها. فوالا نروحوا لحاجه اخرى اللي هي هاد لو جي باردون على الحسه اللي فاشي. هاد لو جيلي عندي انا ديجا منو بصح عندي قصير. دونك حبيت واحد طويل كومونديت هاد النوار ما فيه ني لي بوطون ريان سامبل تلبسيه ديريكتومون. يديه بزاف جايين عراض كيما راكم تشوفوا سامبل تلبسيه ديريكتومون جاي طويل. قلت لكم عندي خوه لو ميم كنت شريته من ميسوني صافي واحد العامين كنت شريته ميسوني مي قصير و كي شفتو في السيت ولقيته طويل
عجبني دونك خديت هذا تاع وقتو هذا نلبسو هاد الحماد اللي موراه. خديت هاد لو بلازر في البلون. عبالكم بلي انا لي بلازر تاوعي يعجبوني و لا بليبار تاع لي بلازر اللي عندي كيما داك الروج و لي غيري من عند شيئين كنت حابه بلازر في البلون ما لقيتش ايبا قلت تيان تاع شيئين شابين. فوالا فيه هاد الديتاي هنايا ولي ديتاي تانيك لهنا في لي مونش تاعهم. بون لي بلازر تاع شيئين غيان اديرا انا يعجبوني وبزاف هايلين. لو كان ما عجبونيش لو كان ما زدتش كومونديت. قلت لكم عندي غري وعندي روج وعندي هاد البلون. ومن بعد هاد لي تاي هاد لي تاي البلازر ال فوالا لو جيلي ستاندار ما فيهش لي تاي. لا فيست تانيك نو لا فيست ال تانيك. وديت هاد لو بول اون لان تانيك هايل في الغاز. بزاف شباب نحب هاد الجغ تاع لي بول. شوفوا شحال شباب هايل. وشنو جاي شويه قصير هذا يتلبس مع بنطلون تاي اوت. شوفوا لا كولور تاعها جاي ان روز بودري فوالا بزاف شباب. شوفوا مي متقوب نتخ كاع تما لازم نلبسلو حاجه من الداخل باش ما يبانش. كيما قلت لكم مع ان بنطلون تاي اوت باسكو جاي قصير جاي جوست مع لا تاي. ومن بعد هاديه هاد لا بلوز. شوفوا عجبتني هاد لا بلوز جايه في ساتان ولا كولور تاعها بزاف هايله. و بليس هاد لا كولور اني تري على مود. المارون البنات داير حاله عاود ولا المارون كانيل مارون شوكولا. شوفوا هادي راهي تبان جار بريك مي نون بلو. هادي ستا مارون هادي ستا مارون. هاد لا كولور مارون مع الرينغ لايت ولي سوفت بوكس هاو يبان لكم بريك. فوالا كاين يبان لهم اورانج مي نو هادي مارون بزاف شابه البنات. شوفوا كاش جايه. شوفوا لي مونش تاعها هادي تحدد وفيها تانيك هاد الديتاي تغلقيها هنايا بلي بوطون ومن بعد فيها هاديه شحال كلاس كي تزيدي ديري لها ان هكا بزاف شابه هاديه. ومن بعد لارتيك الاخراني فوالا هاد لا بلوز لي غشتها عجبتني. شفنا طاح لي الاخر تاعها. شوفوا البنات شحال شابه. شوفوا جايه فولاغ وهنا كاين لاستيك تك تك هنا تانيك. هادي مع البلازر البلون ولا مع جيلي نوار بزاف تجي شابه ولا اون فاس كلاسيك نوار تانيك بزاف شابه وبارده. هذه سواء نلبسها دوكا ولا في الرباع. البنات اللي ماشي مبرادات بزاف انا مبراده. شوفوا شحال شابه عجبتني بزاف. والحاجه الاخرانيه لازم كل ما نكوموندي عند شيئين لازم نكوموندي لي شونسور. شوفوا شحال شباب. شوفوا شحال شباب مع هذيك لا شوميز هذيك المارون. شحال شباب جاي مخدوم كاع بدا وماشي عالي بزاف. البنات اللي ما يحبوش لي طالون كيما انا جو سي با اسكو نتوما كيما انا مي انا ما نحبش بزاف لي طالون و سي غار وين نلبس لي طالون. نحب لي باسكيت هنايا 37 نحب انا نلبس 36 يدمي في لي باسكيت. مين داك وين نلبس 37 مين داك مي انا لي شونسور اللي ناخذهم عند شيئين دائما 37. شوفوا شحال شباب بزاف شباب. دونك البنات هذا ما تندموش عليه. فوالا هذا جديت مع عند شيئين وهذا مكان ان شاء الله يكونوا عجبوكم لي زارتيك. كما قلت لكم البنات كاين ان كود برومو وين تقدروا تستعملوه باش كي تكومونديو وتستعملوه ينقصوا لكم لو بري ينقص لكم السعر وهكا باش تستفادوا. بعدا دوكا راهم دايرين لي برومو وان شاء الله تكونوا فهمتوا وان شاء الله تكونوا استفدتوا. ونعاود نقولها لكم تانيك باللي البنات اللي ما عندهاش اون كارت عادي نخلي لها تحت في صندوق الوصف البنات اللي يقدروا يديروا لكم هذا النوع تاع المشتريات في بلاصتكم. ونقول لكم ترى بزاف راحتكم. الى بروشين باي.